اتكلم عليك يا ارحم الراحمين. احنا هنعمل باميه ويكا. دي شوف كبيره ازاي ودي صغننه، مش شرط تكون كبيره وصغننه، اهم حاجه انها تتقطع كده على حرف السكينه كده اهي، كده على الحرف كده اهو. وهنكمل كل حاجه وهنوريكم خطواتها. انا ما بعملهاش بشوربه، بعملها بعدس كده. احنا غسلنا العدس وحطينا كوبايتين عدس وعليهم فص ماجي وعليهم حبهان حاجه بسيطه، حطينا فصين توم، بصلايه كبيره، طماطمايه، ملح وفلفل اسود، وهنحط قرن فلفل اخضر على الباميه نفسها واحنا بنخرطها واحنا بنقطعها. هنا عملنا جنبها بتنجان مخلل، ما تاكلش جنبها الا بتنجان مخلل، احلى حاجه. العدس شغال اهو اهوت، شويه كده هنطفي عليه ونصفيه. وهنا الباميه اقل من ربع كيلو باميه، ما بتاخدش باميه كتير، وهي كوبايتين عدس بس. كده احنا ضربناه في الخلاط، بنضرب العدس اهو، هنصفيه اهو، هنصفيه اهو، لازم يتصفى طبعا. وهنا حطينا قرنين فلفل اخضر احمر على اخضر، وهنخلص كله دلوقتي ونوريهم لكم. هنا احنا ظبطنا الملح، حطينا شويه كمون اهوت، وطبعا حاطين حاجته كلها في الاول. وادي هنا اهوت معلقه سمنه بلدي وعليها الثوم والكزبره. العدس بيغلي اهو، هنسقط في قلبيه الباميه. سابت ما تغلي غلوتين كده خلاص هي خلصت. هتغلي بس غلوتين تبقى خلصت. ادينا احيائها وادينا كل حاجه حلوه اهي. التومه الطشه بتاعتها موجوده اهي شغاله، وهي اهي على النار اهي بتغلي وخلاص. فاضلها حاجه بسيطه. احنا قلنا اللي يحب يعملها بشوربه بطريقته يعملها حسب ما يحب هو، ده حسب اختياركم. احنا بنحب نعملها بالعدس لان يعني دي اصل الصعيد. اهي طشه التوم اهي. طبعا احنا بنديها تومه بسيطه عشان خاطر هي واخده توم في الاول مع البصل والحبهان والفلفل الاسود اهي يا جماعه، مع البتنجان المخلل اهي اهي. الف هنا وشفا.